الصورة معبرة خوتي، الله يبارك. الثلج راه الفوق يا محاينك، مانيش قادر نستابيليزا، يدي راهي تهزاز. الله يبارك خوتي. مورا ذا الجبل كاين بحيرة كومو تاني خوتي، شابة شبوب ولهبوب. المهم انت تصلي على الرسول صلى الله عليه وسلم، تضرب اللايك، يدعم خوك. نجي نرقد نلقى منظر شباب نزيد نصور لكم، نجي نرقد نلقى منظر شباب نصور لكم. شوف شحال شابة هذه منها. شوف شوف الماء منين يهبط خاوتي، شوفوا الماء منين يهبط تاع الثلج. شوف في الشباب خاوتي، منظر رائع جدا يهبط للتحت. المهم احنا نتمتعوا، قريب نوصلوا لميلانو خاوتي. دوكا ما بقاتش شوية وندخلوا للحدود. كي ندخلوا للحدود خاوتي ما عندها خلاص. كومو الميلانو كاين 50 كيلومتر. صلى على رسول الله. خاوتي كل ما نقول ما نزيدش نصور نلقى روحي نزيد نصور. الطريق هذه خوتي المرة اللي فاتت كي رحت للريميني الطاليان جيتها على 4 تاع الصباح ما بانتليش هكذا. هذه المرة جيت الصباح ما عندك شغل الطبيعة تهدر ديك. شفتوها كيف دايرة خوتي؟ الله يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن. قلت لكم الطبيعة تهدر. هنا كاين واحد المنتجعات، كاين واحد البلايص خاوتي ما تأمنش عقلك، مخك يحبس. المهم صلي على رسول الله تربح وراك تتمتع مع اخوك. المشكل ما بقاليش بزاف في التليفون خاوتي، وراني حاب نصور شوية في ميلانو، يمكن نروح للسطاد تاع سان سيرو، راني حاب نروح نصور تاني. بصح جبت كاميراتي من تحت، معليش. صلي على رسول الله ومن بعد ان شاء الله نكمل لكم التصوير. ولك البحيرة منها، بحيرة قد الدنيا. صلى على رسول الله تربح. خاوتي شوفوا هذا المنظر هذا خاوتي، اقسم بالله ما على باليش est-ce que راكم تشوفوا كيما راني نشوفوا انا. الله يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن. الله يبارك خاوتي، احد المناظر هنايا. هنا مليح واحد اللي يكون عنده كارافان خاوتي يدخل هنا يخيم. انا غير الغواب اللي يعشق الغابة خاوتي. كاين ناس ما عندها حاجة في الطبيعة، على كل حال اللي ما يحبش الاخضرار والطبيعة قلبه ميت. الله يبارك خاوتي، راني نقول لك قال له المصري مش حتقدر تغمض عينيك. نجي نغمض عيني نرقد نلقى روحي نصور. شوف شوف خويا، شوف شوف الابداع تاع سيدي ربي. شوف سبحان الله لا اله الا انت. يخا ما شاء الله تبارك الرحمن. لوغانو ما بقاش بزاف عليها، هاي مليحة. بقات واحد 50 كيلو ولا وندخلوا الطاليان. ومن بعدايا كاين واحد البلاصة كومو ثاني مخك يحبس. المهم صلوا على رسول الله ونكمل لكم التصوير من بعد.